CGI Computer Generated Imagery اللي هي المعنى ديالها باللغه العربيه الصور المستخدمه عن طريق الحاسوب. خصنا نوضحوا شويه السي جي اي هذا وما نبقاوش ندويو شويه بالرسميات الى اخره، ندويو بالدارجه باش الفكره توصل. راه فرق ما بين الفي اف اكس والسي جي اي. الفي اف اكس هي الفيزيوال افكت اللي عندها علاقه بالمؤثرات السينمائيه، والسي جي اي هي الصور اللي كتستخدم في الافلام. كاين بزاف ديال الحوايج في الافلام ما نقدروش حنا شخصيا نديروها، بحال مثلا نجيبو ديناصور ما يمكنش، بحال مثلا يبان كائن فضائي جاي من السماء ونزل الارض بشي حاجه ثانيه، ما يمكنش هاد الشيء هذا نديروه حنا شخصيا عن طريق الكاميرا العاديه والتصوير العادي. ما يمكنش نبينو حجره جايه من السماء وغتضرب في الارض. هاد الامور هذه فكاش يمكننا نصايبوها؟ غنصايبوها الا كان عندنا الحاسوب ونقوموا بتصميم بعض الصور وبعض الاعمال اللي هي تريدي باش غندخلوها للفيلم وغتعطينا واحد الواقعي. هذا هو علاش تسمى بالسي جي اي. ملي كندويو على السي جي اي راه حنا كندويو على تقريبا عامه المونتاج، وبالاخص الاعمال ديال التصاميم اللي هي التصاميم بعض الاحيان كتكون في الفوتوشوب وبعض الاحيان كتكون تصاميم في 3 دي. ملي كنقولوا الفوتوشوب وكنقولوا 3 دي شنو المعنى ديالها؟ الفوتوشوب كيصنع لنا الصور، شي صوره مثلا غتصايبها غتصممها غتصمم تران، غتبان مثلا التران مثلا غاديه من البعيد، انت كتبان لك تران في الفيديو ولكن هي اصلا ماشي تران، هي راه غير تصويره غادا كتحرك. هذه هي اللي كتسمى بالصور المستخدمه عن طريق الحاسوب. كذلك كاين 3 دي. 3 دي حتى هو راه داخل في السي جي اي. اجي شي ناس يقول شنو هو خويا 3 دي هذا؟ 3 دي هي التصاميم اللي كيمكن لك تدورها، اي تشد مثلا الا صمتي الصوره راه كتبقى غير الصوره كتشوفها غير من القدام، ولكن 3 دي لا، 3 دي راه كيمكن لك تصايب كائن حي، كائن ويبقى يدور ويتحرك وتشوف اليمين ديالو وتدور الكاميرا لليسار وتدور للفوق وتشوف لتحت. هذه اللي كتسمى 3 دي، تصميم 3 دي. اذا دابا حنا راح نفهموا واقع السي جي اي شنو هو. السي جي اي هي الاعمال اللي كتصمم في الافلام وفي البرامج التلفزيونيه وفي الرسوم المتحركه، كذلك بعض اللقطات اللي كيكونوا مثلا في الاخبار، كذلك بعض الاعمال في النازا كذلك حتى هما كيستخدموا السي جي اي. الان اف تي دابا حاليا كيخدموا السي جي اي بزاف، وفي الطب كذلك كيستخدموا السي جي اي، في الاعلانات كيخدموا السي جي اي. حاليا دابا تقريبا العالم كامل ولا كيستخدم السي جي اي. شي حاجه ما يمكنش هو يصايبها هو في ارض الواقع كيضطر انه يمشي للحاسوب، من بينهم البرامج مثلا ديال افتر افكتس، من بينهم برامج ديال بريمير برو عامه الادوبي، كذلك البرامج ديال 3 دي مثلا اللي هي بليندر، سينما 4 دي، مايا وبزاف ديال البرامج. الافلام كذلك اللي هي اهم حاجه اللي كتخدم بها السي جي اي، بحال الافلام مثلا ديال مارفل عامه بلا ما نسميوهم كاع، فهمتيني؟ كاين سبايدر مان، كاين بزاف ديال الافلام. هاد الافلام هادو كيتخدموا بالسي جي اي، ما يمكنش داك الشيء يخدموه في ارض الواقع بلا حاسوب بلا شي حاجه، راه لا يعقل. 95% ديال الفيلم كيكون كله سي جي اي. الترانات اللي كتشوفوا سي جي اي، طوموبيلات سي جي اي، بنادم سي جي اي، نوغا سي جي اي، تيايا سي جي اي. اي حاجه كتشوف الفيديو كتكون سي جي اي. غتقول لي ولكن هو كيفاش كيولي وسط دوك الكائنات؟ هذا سؤال بسيط وعادي ومزيان الانسان يسولو. خويا داكشي كلشي رقمي، تفهمنا داكشي كلشي رقمي، ولكن كيفاش هو كيولي لداخل؟ كيفاش هو كيتحرك لداخل من هادشي كله سي جي اي؟ كاين في بعض الاحيان الشخصيات كيردوهم 3 دي، كيصنعوهم كيصايبوا الشخصيه كوبي كولي. الشخصيه كتشبهك، انت كتقول راه بصح وهي ماشي بصح، هي راه غير تصميم غير 3 دي. بحال دابا الا جينا مثلا حطينا انسان وحطينا التصويره ديالو، تصويره كبيره وانسان، شنو الفرق ما بيناتهم؟ راه هذيك ليماج اللي كاينه راه كاينه هنا، غير هذه التصويره وهذا بصح. كذلك في التصاميم ديال 3 دي كاين في بعض الاحيان لا، كيكون الانسان بصح وسط دوك الكائنات، وسط دوك الرسوم المتحركه كيتحرك بيناتهم. هنا شنو كيستخدموا خلفيه خضراء، وهذا الشيء في الفيديوهات القادمه ان شاء الله غنشرحها بالتفصيل. وإلا بغيتي حتى شي استفسار ولا شي مساعده ولا شي فكره عندك ما ذكرناهاش كتبها لنا في التعليق، نديروا عليها فيديو ان شاء الله بالتفصيل الممل وبالشرح وبالمونتاج وبكوبي هنا وبرك هنا وبرك هنا، وتشوف داك الشيء امام الاعين ديالكم.
الانسان كيفاش كيتحط في ديك البلاصه كيكون بواحد الخلفيه. هاد الخلفيه ما كتكونش غير خلفيه خضراء وصافي، كتكون خلفيه خضراء وكذلك في الارض كتكون خضراء، باش في المونتاج كيحيدوا ديك الخلفيه كيبقى غير السيد. اذا السيد كيبقى غير هو اللي واقف. كيكونوا داروا واحد التصميم تريدي، حطوا الارض، داروا الديور، داروا العمارات، داروا كلشي، كينزلوا ديك الشخصيه كيحطوها للارض كتبقى تتحرك مع ديك الرسوم المتحركه الى اخره. هنا كتجي الدور ديال واحد الكاميرا، وهادشي الكاميرا غنشرحوها ان شاء الله في الفيديوهات القادمه في الافتر افيكت. هاد الكاميرا هادي كتقرب من الديور من العمارات هكا من الدروبه والطوموبيلات غاديين وكتبين لك السيد راه هو فين راه. اذا السيد راه غير في بيت، السيد راه كيصور غير في واحد الاستوديو، ولكن في الفيديوهات كيبان بان راه طرقان وغادي وراه كيجري وراه كيضارب، وهادشي راه غير في الاستوديو. وهادشي اللي كيديروا الافلام ديال مارفل. افلام ديال مارفل كلها كتكون مصوره في الاستوديو. كذلك الاستخدامات ديال سي جي اي راه كيستخدموا حتى المجال ديال الناس اللي كيديروا الفريلانسر بحال دابا هكايا، كيصمموا بعض الاعمال الفنيه، بعض الفيديوهات اعلانيه. المهم عامه في المجال ديال الجرافيكس راه الناس كيخدموا بزاف سي جي اي. وكاين حتى دوك اش غنقول لك عليهم، دوك المعماريين، دوك الناس اللي كيخدموا داكشي ديال الديور وكذا الى اخره والفراش وهكذا، حتى هما كيخدموا بالسي جي اي، لانه انت باغي تبيع واحد الفراش ما قادرش انت تصنعو وعاد تشوف واش يتباع لا، كتجي كتصايبو تريدي وكتحطو في السوق تباع، حتى الطالب غتصنعو، ما جاش راه ما غاديش تصنعو. كذلك الدار، كتجي الدار السيد قبل ما غيبنيها كتصايبها له بالسي جي اي، كيشوف الدار ديالو في الحاسوب عندك، عجباتو كتبدا الخدمه، ما عجباتوش راه كيدير بعض التعديلات. اذا راه العالم ولا دابا بالسي جي اي، اوكي، اذا خصكم عندكم فكره على السي جي اي. كذلك كان واحد الفيلم انا غنحط الاسم ديالو، هذا الفيلم هذا كان شحال هادي خلاص كانوا كيصايبوا غير بالدوميات، كيشدوا المونيكا. حتى مثلا بغاو مثلا ديناصور، كيشدوا ديناصور هو عباره عن مونيكا وكيبداو يحركوا الراس ديالها شويه، ها واش كيحركوا واحد ثانيه وكيوليو يصوروا، عاوتاني يحركوا بارتي يصوروا، يهزوا عاوتاني اليد ديالو يصوروا، يهزوا اليد ديالو يصوروا، يهزوا الرجل ديالو يصوروا، يدوروا شويه من هنا يصوروا، يدوروا شويه من هنا يصوروا، وكيجمعوا دوك لي زيماج كاملين وكيردوهم فيديو. وكيبان لك الديناصور كيبقى يديرها. ولا تعقلوا في تقريبا في التسعينات وفي غير في 2002 كنا كنتفرجوا بعض الرسوم متحركه كنلقاوهم كيبقاو يتحركوا هكا، كيبقاو يديروا ديك الضربه ديالها، كيبقى يبان لك كيتحركوا بشي، ما كيبانلكش كاين سلاسه، كيبان لك كيبقاو كيتحركوا بحال غير ايماج كيتحركوا هكا. كانوا كيتخدموا شحال هادي فهمتيني الافلام والرسوم المتحركه وكلشي كان كيتخدم هكا. اي حاجه كنبقاو نشدوها كنبقاو يصوروها اكثر من تصويره وكيجمعوا دوك التصاور في دوك السينتات لا تعقلوا عليهم، كيجمعوا التصاور كيبقاو يتحركوا وكيشدوا الدنيا هكا كتخدم. الوقت تطورت، من تطورت شنو وقع؟ ولا داكشي ولا بصح، ولا كيبان بصح الديناصور مابقاش مونيكا، ولا كيبان بصح كيشدوا الجلد ديالو كيزوميو عليه بصح الصوره ديالو بصح. كاين واحد الفرق كبير ما بين التسعينات و 2021، كاين اختلاف كبير ومازال السير القديم عليه اختلاف كبير. اذا راه كاين فرق، العالم دابا اللي ولا راه كله سي جي اي. شحال هادي كانوا غير مونيكات، كانوا غير الخيوطات، كيبان لك الرسوم كيبقى يتحركوا بالخيوطات هكايا غير بلي زيماج، كيشدوا الطابله هكا كيبقاو يحطوا فيها الرسوم كيبقاو يحركوهم. دابا ولا كلشي سي جي اي، الحاسوب ولا كلشي دابا غير بالحاسوب، اوكي، كلشي ولا كيتصنع بالحاسوب وداك الشيء كيولي كيبان حقيقي، كيبانش رسوم متحركه ولا شي حاجه. بحال اللي جينا نشوفوا غير الفيلم ديال كينغ كونغ، الفرق ما بين 1993 والفرق ما بين 2005 راه فرق بزاف. في 1993 كيبان لك كما قلت لك الديناصور هو عباره عن مونيكا بلاستيك هكا، كيبان لك انه كيبقى يتحرك هكا عادي، واخا شحال هادي كانت الحلاوه اكثر لان الفيلم كان في شكل واخا هكا كيكون مشكل. ولكن غير في 2005 راه بزاف، راه ترى كيغوت نيشان معاك، كيغوت وكيتحرك، كاينش لي زيماج هادشي راه بصح. السي جي اي فين وصلت اليوم؟ بقوه السي جي اي صعيب الانسان يفرق ما بين الحقيقه والخيال. كاين شي حوايج في السي جي اي راه والله عطيتكم الفيديو والله ما تبقى تعرف شنو هو اللي مخدوم بالسي جي اي، شنو هو اللي ما مخدومش، شكون هو اللي مصور بصح. راه ليه يعقل، راه كاين شي حوايج حاليا، راه ممثلين ماتوا ودازوا في الافلام، وبعض الافلام الممثلين ديالهم ماتوا في وسط الفيلم.
ماشي غيجيبوا بحال الافلام المغربيه غيمشي يجيب ممثل واحد اخر، لا، هذاك الممثل كيولي كيتحيا في الفيلم، كيخدموا سي جي اي. اوكي، وهاد القضيه ديال كيفاش السيد كيموت ومع ذلك كنشوفوه في الافلام مازال شي غادي نشرحوه بزاف ان شاء الله في الفيديوهات القادمه، وغنشرحوا كيفاش يمكن لك مثلا العالم اينشتاين ولا اي عالم كاين مات في التسعينات وفي الثمانينات والسبعينات ولا الستينات ما كيهمناش، وكاين التصاور ديالو، هذاك ممكن نصنعوا به فيلم، يكون في فيلم، هو يكون في فيلم. وهادشي غنشرحوه بالتفصيل الممل في الفيديوهات القادمه. كنظن وضحنا السي جي اي بانه هو المونتاج عن طريق الحاسوب وصنع الشخصيات، عباره عن صور، عباره عن 3D، صنع عالم من الخيال عن طريق الحاسوب. هذا هو السي جي اي. بغيتي شي استفسار شي حاجه دير لنا تعليق، دير واحد لايك لا فيديو، كذلك في نفس الوقت اشترك في القناه ديالنا. القناه ديالنا بالمناسبه مختصه بالمجال ديال في اف اكس، داكشي سميناها في اف اكس ماروك. ملي كنقول لك في اف اكس راه كنقول لك الاشياء اللي واو، الاشياء اللي غنحطوها ان شاء الله، اللي غنحاولوا ما امكن نحطوا داكشي اللي دواو عليه الناس بطريقه بسيطه، وشي حاجه اللي ما دواوش عليها بزاف غندويو عليها، وغنديروا مواضيع بزاف في المجال ديال المونتاج، غنديروا مواضيع بزاف على الفيلمينغ، كذلك غيكونوا مواضيع بزاف على المجال ديال الافتر افكت والبريمير برو، وبالاخص الفي اف اكس وبعض الاعمال ديال 3 دي. المهم القناه غتكون فيها المونتاج داك اللي فهمتيني، داك الصعيب، داك الشيء اللي ما مشروحش باللغه العربيه في اليوتيوب، هو اللي ان شاء الله غنديروا عليه فيديوهات بزاف. صراحه هذه القناه غتكون هي كنظن الوحيده اللي كتحط بعض المحتويات اللي قليل الناس كيدويو عليهم. تابعونا، فريمون غيكونوا فيديوهات خياليه رائعه سبيسيال. تابعونا واشتركوا في القناه، لان الا اشتركتوا وضغطتوا على زر لايك ودرتوا واحد كومونتير زويونه كيما انت زويون، فريمون غتشجعوني بزاف باش نزيد نعطي ونزيد نوضح ونزيد نشرح بالتفصيل الممل. وشي حاجه اللي شفتها في الكومونتير ديالكم وما بغيتو تصايبوها وتعلموني وما عرفتوش، غنديروا عليها فيديو ونشرحوها بلي ديتاي. الفرق ما بين الفيديوهات اللي كيبقى يبان لك غير هضره او اللي يبين لك الاعمال ديالو في السي جي او ولا الفي اف اكس، وفي الثاني ما كيوريكش. انا شخصيا دائما كنتعلم، لانها ملي كندويو على الفي اف اكس وكندويو على السي جي اي راك دائما انت كتعلم، راه ماشي نهار واحد شهر راني تعلمت، راك دائما كتبقى كتعلم. انا راه دابا مازال كنتعلم، ومن بعد مازال نتعلم شي حوايج كثارين عاوتاني في هذا الدومين هذا، لان ملي كندويو على السي جي او بالاخص ملي كندويو على الراشين ديالي عندها علاقه بالفي اف اكس، ملي كندويو على الفي اف اكس المؤثرات السينمائيه راه عالم كبير، راه فيه التريدي، فيه التلوين، فيه المونتاج، فيه الخلفيه الخضراء. شوف راه جينا نديرو فيديو غير على الخلفيه الخضراء راه خاص دوره تكوينيه، راه الخلفيه الخضراء ما يمكنش تتعامل معها في فيديو فيه 5 دقائق. اوكي، الا جينا ندويو على التراكينغ، على التتبع باش هاد الحركه اللي تتبعها، راه فيديو خاص كورس، هذاك خاصها غير التراكينغ. حنا غنشرح لكم داكشي بابسط الامور بالدارجه، ساهله ماهله، برك هنا برك هنا برك هنا، ها النتيجه. تابعونا في لاشين، تحياتي والى اللقاء. وشاركوا الفيديو مع اصدقاء ديالكم وفي جروبات خاص ديال الناس اللي مهتمين بهادشي ديال المونتاج، لان العالم بالمونتاج دابا راه ولا كلشي خصو يفتح قناه، كلشي اللي بغى يخدم اصلا في هذا الوقت هذا راه خصو يكون عنده علاقه بالسوشيال ميديا، اذا عنده علاقه بالايديتينغ فيديو. القناه ديالنا غتفيدكم بزاف. الى اللقاء.